السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد الفرماج اللي ساهل وكيجي ناجح مليون في المية. وهو فرماج للدهن، يعني ما استعملوش في البيتزا وفي المملحات ديالنا، فقط للدهن. وحاجه اللي نسابو وليداتنا ونعرفوا نيت اشنو دايرين فيها. في هذا الفرماج هذه مقادير ساهله بزاف. غادي نحتاجوا نص اطرو ديال الحليب كامل الدسم اللي كيتباع عندنا في المحلبات اولا في الحوانت، مكتوبه فيه UHT. نص اطرو ديال الحليب كامل الدسم. عندنا هنا 4 المعالق ديال النشا مايزينا. عندنا هنا 6 قطع ديال فرماج مثلثات، وتقدري تستعملي اي فرماج عندك. عندنا هنا معلقه ديال مع مرش ديال الملحه، والملح كيبقى على حسب الذوق، يعني كيفاش بغيتو نتوما الملوحه ديال الفرماج ديالكم. معلقه ديال الزبده. عندنا هنا نص كاس ديال الزيت نباتيه، وعندنا هنا 3 المعالق كبيره ديال الخل. وندوزو ان شاء الله باش نشوفوا طريقه التحضير اللي هي سهله بزاف. في كاسرول غادي نديرو داك الحليب اللي عندنا نص لتر، وغادي نضيفو النشا، وغادي نبقاو نحركو تذوب لينا ديك النشا. كيف كتعرفوا النشا الا درناها في الحليب سخون اولا درناها عاد درناها في البوطه غادي تتكور. حنا غادي نحاول نذوبوها هنا مزيان، عاد نديروه فوق البوطه. كنديروه فوق نار مهيله كيف كتشوفوا، وكنبقاو نحركو مع التحريك المستمر. فكيف كتشوفوا هنايا يعني القوام ديالو ولا كريمي. في هذا الاثناء كنغسلوا من البوطه مزيان، وكنضيفوا معلقه ديال الزبده مع التحريك المستمر حتى كتذوب ديك الزبده. صافي فاش كتذوب الزبده كنزولوه من فوق البوطه. في هذه المرحله هذه غادي نضيفوا له ملحه كتبقى على حسب الذوق. كنخلطو غير بالخلاط اليدوي. وذوقوا يعني لا خاصه الملح زيدو، انا هكا كنكتفي يعني معلقه صغيره مع مرش جاتني مزيانه. ودابا غادي نزيد دوك 3 المعالق كبيرات الخل، غادي نخليوه يبرد تقريبا واحد 3 دقائق. كيف كتشوفوا راه مازال سخون بزاف، باش نضيفوا له الفرماج والزيت. ملي برد لينا خلينا واحد 2 دقائق اولا 3، غادي نضيفوا له داك 6 القطع ديال الفرماج. هنا كاين اللي كيدير فيه ياغورت طبيعي وغير 4 القطع تاع الفرماج، ولكن انا كنفضل نديرو بلا ياغورت. وغادي نستعمل هذا الخلاط الكهربائي، وغادي نبقى نخلط حتى يذوب لنا داك الفرماج وسط داك لاكريم اللي قادينها من بعد من قبل. اللي ما عندوش هذا الخلاط يقدر يكتفي بكاس تاع مولينكس العادي. فكيف كتشوفوا خلطناه مزيان باش كاع هذاك الفرماج اللي ضفناه يذوب وسط منه، ما يبقاش لنا تكتلات. وكيف قد ما خلطنا مزيان قد ما داك التكتلات ما كنحيدوهمش، الفرماج كيطلع معنا ناجح بزاف. دابا غادي نضيفو داك الزيت، نص كاس تاع زيت نباتيه بشويه بشويه وحنا كنخلطو.
ملي كملنا التخلاط ديال الفرماج كيف كتشوفوا هنا في الجناب بدا القوام تاعو كيكون كريمي. فحنا غادي ناخذ واحد لومون ديال الدجاج او ديال البلاستيك وغادي نخوي فيه الخليط ديالنا. وكنحاولوا نستعملوا داك الفرماج، يمكن لكم تستعملوه في مول بلاستيكي ولا زجاجي يكون عنده الغلاقه ديالو. انا هنا غادي نغطيه بالسولفيريزي وغادي نديرو في الثلاجه على الاقل 1 ساعه، غير الثلاجه لتحت باش نوريكم الشكل النهائي ديالو. بالنسبه للناس اللي كيحبوا يضيفوا شي منسمات بحال الزعتر اولا البزار اولا اي منسمات اخرى يمكن ليهم يضيفوها. في الوقت اللي كان يلاه كنضيفوا الزبده، يعني كيكون مازال الخليط ديالنا ماشي كريمي بحال هكا. هذا الشكل النهائي ديال الفرماج. انا ديموليتو غير باش نوريكم طريقه التقديم ديالو. نتوما بلا ما تبرشطوا راسكم من الاول ديروه في بورط مونجي ديال الدجاج اولا ديال البلاستيك اللي غادي يبقى فيها ديما، وبقاو في وقت الفطور اولا اللوجه قطعوا منه وخليوه في بلاصتو، يعني بلا ما تبقاو مبرصين معاه. كيف قلت لكم يعني كيجي رائع. ها هو القوام ديالو يعني كريمي فيه 100% بحال الفرماج ديال الزنقه، والمذاق ديالو تماما كيجي بحال الفرماج ديال الزنقه، والله زعما ما كاينش الفرق. وانا غنوريكم دابا القوام ديالو. كنقطعوا منه القياس اللي بغينا. كيف قلت لكم القوام ديالو كيجي كريمي، كيجي هائل كيف كتشوفوا. كيصبر لينا حتى 15 يوم في الثلاجه. كيجي تماما بحال الفرماج ديال الزنقه. كيجي تماما بحال الفرماج تاع الزنقه كيف قلت لكم. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وانا كنوعدكم انكم لا تبعتوا الفيديو من الاول حتى الاخر غتلقاو نفس النتيجه اللي شفتوا معايا اليوم. واحسن حاجه نقدموا لوليداتنا شي حاجه اللي مصاوبين بايدينا، صيفطوا مع هاد الحاجه صحيح ماشي بامكاننا في المطبخ دايرين الفرماج اولا كاشير اولا شي حاجه هكا اللي كنحتاجوا ليها يوميا نخرجوا نجيبوها، فمن الاحسن نقادوها في ديورنا. وغادي نهز لكم التليفون هكا وغنقرب لكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. فكيجي رائع والمذاق تماما بحال ديال الزرقه. نتمنى من الله الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساونيش من التشجيع ومن الاعجاب. اللي اول مره كيشوف القناه ديالي يخلي لي لايك ابوني ويضغط على الجرس باش يتوصل بكل جديد. والسلام عليكم، حتى الفيديو اخر باذن الله.